وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض، معنى الإفساد في الأرض إيه؟ ومن الذي يقول؟ ساعة ينزل الله قرآنا، القرآن رسول الله يمليه على صحابته فيكتبونه ويقرأه رسول الله في الصلاة ويقرأه على صحابته. ساعة ما ينزل مثل هذا الكلام، إلا بالله المنافق ما يحسش بنفسه؟ طبعا يحس بنفسه، لأنه هو اللي مدمر خلاف ما إيه؟ خلاف ما يظهر. وهل يوجدوا جميعا على سمت واحد من النفاق، ولا في ناس يمكن تستيقظ فيهم يعني مثلا، ولا في ناس من المؤمنين ومن الرسول أدركوا شيء من نفاقهم يقوم يجي لهم كده ولو باللطف كده لا تفسدوا في الأرض، حينما يعلم أن المنافقين يعينون كفار قريش أو يعينون اليهود أو يستمعون إلى شياطينهم من اليهود. ساعة ما يحصل كده ما حدش يتحرك أبدا، يقول لك لا تفسدوا في الأرض. معنى الإفساد في الأرض إيه؟ الإفساد إخراج الشيء الصالح عن صلاحه، والإصلاح الإصلاح أن تزيد الصالح صلاحا. يبقى لا أقل الإنسان حين يستقبل الحياة بما فيها من أنظمة كونية رتيبة وبما فيها من عطاءات لاستبقاء النفس البشرية دون ترفها، فالذي يبقي الصالح على صلاحه دي مرتبة، والذي يزيد الصالح صلاحا يبقى مرتبة أخرى. مثلا قلنا الماء ينزل من السماء فتسيل أودية بقدره، وبعدين يشرب الناس والدواب وتروى الأرض، واللي باقي يجي تشربه الأرض سلكه ينابيع في الأرض، وبعدين لما يجي في الآبار يقوم يقب في حتت الناس تروح ترتوي منه، لكن يذهبون إلى الماء. فإن تركنا المسائل زي ما هي كده يبقى أبقينا الإيه؟ الصالح على صلاح. وإذا جه واحد شاف عين كده من العيون ولا بئر وطمه وردمه يبقى أخرج الصالح بطبيعته عن صلاحه، يبقى أفسد. لكن يجي واحد تاني يلاقي البير جاله شوية رمل وشوية حجارة وجراويل قاعدة تسده، قام قاعد يعمل فيه إيه؟ يصلحه كده ويشيل الحاجات دي منه ويعمل له شفة ويعمل له مكان الناس تقف عليه ويعمل له مكان للدلاء ويعمل له مش عارف ايه علشان يطلعه على بكرة بدل ما ينزلوا مثلا تحت. الله، يبقى ده بيزيد الايه؟ بيزيد الصالح صلاح. يبقى الانسان مطلوب منه ايه في الكون؟ ان يستقبل نعم الله الموجودة لتؤدي له مهمته فلا يفسدها، وإن شاء أن يستعمل العقل المخلوق لله بالطاقة والقوة المخلوقة لله في المادة المخلوقة لله ليزيدها صلاحا فليفعل. احنا قلنا اللي بنى صهريج عالي وجاب آلة رفع كده تشد المية من الواطي وتطلعه إلى العالي علشان يريح الناس من الذهاب إلى الآبار والعيون ويملوا القرب ويملوا الصفائح ويعملوا وتودي لهم المية لحد البيت، يبقى جاء للصالح فزاده ايه؟ صلاح. اللي جه للماء العكر مثلا كده وعمل له مروقات تروقه كده وتطهره مش عارف من ايه، يبقى زاد الصالح ايه؟ صلاح. يبقى شر الناس من يصنع ماذا؟ من يأتي إلى الصالح في ذاته فيفسده. ودول اثنين يفسدوا وهو يعلم أنه يفسد، يمكن نقنعه فيعدل، لكن إذا كان يفسد ويدعي أنه يصلح هذه المصيبة في الكون.
هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. ده الفساد الكبير. الجماعة المنافقين دول شغلتهم كده، إذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض، في ماذا؟ في أنهم يعينون على الإيمان الكافرين، يضعون العراقيل في سبيل قضية الحق أن تنتشر، يتعرضون للمؤمنين بالاستهزاء، يتعرضون للمؤمنين بالسخرية، يحاولون أن يهتكوا أعراض المسلمات. كل ذلك لون من الفساد، كل هذا بإقرار الجميع لون من الفساد. فلتبجحهم ارتقى تبجحهم مرحلتين: لا تفسدوا في الأرض، قالوا إنما نحن مصلحون. يبقى كم مرحلة؟ يعني احنا ما أفسدناش، يعني لم نخرج الصالح عن صلاح، بل احنا عملنا ايه؟ حين يصنعون ذلك ماذا يكون موقف الرد عليه؟ موقف الرد عليهم تنبيه: ألا إنهم هم المفسدون. افتنوا إلى كلمة ألا دي أحسن تفتكروا إنها جاء كده بدون هدف. ليه؟ ساعتها يتكلم المتكلم. المتكلم ملك نفسه يتكلم متى شاء، لكن السامع يفاجأ بالمتكلم. هو السامع له رأي في المتكلم، المتكلم هو اللي له رأي يتكلم انت، انما السامع هو اللي ايه؟ اللي يفاجأ بان حد بيتكلم. فإذا كان المتكلم يريد كلاما مهما لا يحب أن يفوت السامع منه شيء، يوم لا يقول كلمة من كلامه إلا بعد أن ينبه أذن السامع إلى أنه سيتكلم. يوم يقول ألا، ساعة ما تسمع ألا دي ملاش معنى هنا، إنما ألا دي يعني إيه؟ الجرس. ليه؟ لأن أنت ذهنك أيها السامع مشغول، ما أنت شاهد مترقب كلام ولا أي حاجة. فإذا كده كان كده يمكن يجيب جملة على ما تتنبه يكون إيه؟ يكون فاتك. والله لا يحب أن يفوتك من هذا الرد شيء، يحب أن لا يفوتك من هذا الرد شيء. يوم يقول ألا، ألا ديا خلت الأذان تستشرف إلى أن فيه كلام جديد. يبقى إذا تكلم بعد ذلك فسيكون كلامه مع استحضار انتباه السامع، ولا ينبه المتكلم السامع إلى كلامه إلا إذا كان الكلام مهما جدا، ويحب المتكلم أن يسمعه السامع، وإلا لو كان مش عايز يسمعه كان ياخده على إيه؟ مش هنقول ما أنا قلت، إنما معنى إنه بده ينبهه إنه واثق من إن الكلام ده إيه؟ الكلام ده حق، والكلام ده صدق، ومن مصلحتي أن يسمعه السمع. ليه؟ لأن الذي يقول كلام لا رصيد له من حق لا يحب أن يتنبه له السامع، إنما الذي يحب أن يتنبه له السامع هو من يتكلم كلمة الإيه؟ كلمة الحق. فساعة بيقول ألا، ودي حتى عند العرب، هو الشاعر لما قال ألا أيها النوام ويحكم هبوا أسائلكم هل يقتل الرجل الحب؟ ألا أيها النوام، ألا دي جاية تعمل إيه؟ هو الكلام، وخصوصا أيها النوام. شوف إزاي أيها الإيه؟ يبقى ألا دي عملت إيه؟ خلاص عشان الكلام يجي وقد تنبه السامع لأن يسمع فلا تفوته إيه؟ فلا تفوته كلمة. ودي تاخدوها أن زي ما واحد يكون بده يقول لك كلام حق، يقول لك انتبه كويس، شوف أنا هقول إيه. الله ما يقولكش كده إلا إذا كان واثق من أن كلامه سيكون محل القبول. لو كان كلامه مش محل القبول كان يقوله ولو مدرمش، إنما لما يقول لك تنبه اوعى صح، شوف أنا هقول إيه، يبقى معناها إيه؟
معناها انه واثق من انك اذا استقبلت كلامه بعمق فهمك وكليته ستجده كلاما ايه؟ كلام حق. يبقى ساعة ما تشوف آلة التنبيهية دي فاعلم ان المتكلم واثق من ان كلامه سيصادف منطقة القبول لانه لم يتجاوز منطقة الحق. الا انهم هم المفسدون ولكن لا ايه؟ برضه لا يشعرون. ليه؟ لان افسادهم امر حسي. افسادهم ايه؟ افسادهم امر حسي. لكن في الايه الثانيه واذا قيل لهم امنوا كما امن الناس قالوا انؤمن كما امن السفهاء. برضو الا انهم هم الايه؟ ولكن لا ايه؟ شوف لا يعلمون. اشمعنى هنا بقى في الفساد جاب يا ايه؟ يشعرون، وهنا جاب يا ايه؟ لأن مسألة الإيمان مسألة فيها نظر، عايزة أدلة وعايزة استنباط، تبقى عايزة علم. إنما دي كمسألة إيه؟ واضحة على طرف السمام، يبقى دي ينفي فيها الشعور ودي ينفي فيها الإيه؟ عشان تعرفوا أن ربكم لا يضع الكلمة إلا في موضعها الإيه؟ الحقيقي الصح، لأنه هو الإيه؟ هو المتكلم. اوعى تقول إنه مطلق كلام كده. ألا إنهم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ماذا يعنون بكلمة السفه؟ إيه؟ ما هو السفه؟ السفه هو الخفة، السفه هو الطيش، السفه هو الجهل. كل دي إيه؟ كل دي اسمها إيه؟ سفه. أنؤمن كما آمن السفهاء. ماذا يقصدون بالسفهاء؟ يعني القوم الخفيفون الذين لا وزن لهم. نقول لهم بقى اهو ده اللي كنا بنرد عليه، نقول له بقى يا سيدي ابو بكر يعتبر من الله، عمر يعتبر من الله. يبقى حتى الكلام بتاعكم منقوض من ايه؟ من نفسكم انتم. ليه يقصدون بالسفهاء؟ قالك منهم إيه؟ زي ما قال القرآن ما نراك اتبعك الا الذين ايه؟ هم اراذلنا بادي الرأي. ليه؟ أم قال لك لأن ده منطق طبيعي، لأن الحق حينما يأتي من السماء قلنا لا يأتي إلا في شراسة باطل، وما دام فيه باطل يبقى فيه منتفعين بالباطل. من الذي ينتفع بالباطل؟ سادة القوم واللي عاملين وجهاء واللي عاملين أعيان، هم دول اللي بينتفعوا، والباقي هم دول المستغلين. فساعة يأتي دين علشان يرد كل واحد عن استعلائه ويسوي بين الناس. الأعلى الذي سيستطرق إلى الأدنى هو الذي يقبل على الدين، أم الأدنى الذي سيستطرق إلى الأعلى هو الذي يطلب الدين؟ يبقى هو جاي لأنه جاي بياخد بإيد دول. فالمنطق الطبيعي وليت الأمر كان قصرا على هؤلاء، ولكن أيضا من القوم في العليا من ذهب إلى الإسلام. البيت الواحد ألم ينقسم البيت الواحد؟ مصعب بن عمير وأخوه أبو عزيز مش اتنين من بيت واحد؟ أهو ده برضه ما تقولش اتبعك إلا الذين هم أراذلنا. يتبعك الذين هم أراذلنا وأصحاب الفطرة السليمة وإن كانوا في علية من القوم. بنت أبي سفيان ألم تذهب إلى الإيه؟ إلى الإيمان؟ سعد بن أبي وقاص ألم يذهب إلى الإيمان؟ الله. ابن عتبة بن ربيعة ألم يذهب إلى الإسلام؟ إذن فلا تقولوا اتبعكم الأراذل والسفهاء، بل أيضا من بيوتات العرب ومن بيوتات القمة من اتبع هذا الدين، وهم الذين وازنوا بين سيادة توحيها عليهم بيئاتهم ووراثتهم وسيادة من لون آخر. يبقى صحيح الغالبية كانت من الناس اللي هم مضطهدين، لأن دي مسألة طبيعية، أي دعوة بيقبل عليها المضطهدين من الباطل الذي يسيطر على ذلك. لكن هل كلهم هم السفهاء؟ مش كلهم هم الايه؟ هم السفهاء، بدليل أن البيت الواحد انقسم، فبعضه ذهب هنا وبعضه ذهب هنا، ولعل ذلك من الأسباب التي دعت الحق سبحانه وتعالى إلى أنه لا يأمر بالقتال في أول الأمر،
لأنه لو أمر بالقتال في أول الأمر لدخلت المعركة في كل بيت من بيوتات قريش. وأيضا حين نشهد إن واحد زي خالد بن الوليد أسلم وجاءت على هذه الفتوحات، واحد زي عمرو بن العاص أسلم، الله، يبقى دول لو أنهم في معارك الإسلام قتلوا أول الأمر كنا نفرح أنهم قتلوا. إذا فعدم قتلهم كان إحياء للمسلمين، عدم القتل بتاعهم كان كان إحياء. ولذلك صدق رسول الله لعل الله يخرجه من أصله، لعل الله. إذا فكل ما جاء به الإسلام في متن حياته صلى الله عليه وسلم كان ولا بد أن يجيء. قولهم أنؤمن كما آمن السفهاء، يبقى إذن هؤلاء بشهادتهم هذه يحكمون أنه كان ولا بد أن يجيء الإسلام. ليه؟ قال لك لأن ما دام عندهم في طبقات الناس طبقة سفهاء وطبقة عليا، هو ده الادعي إلى أن يجيء الإسلام. يا ريتهم ما قالوها، يا ريتهم. إذا قولهم لها يؤكد ضرورة أن يجيء ما دام عاملين الإسلام طبقات، تقول لهم لا، والإسلام عايز الناس كلهم سواء. وما دام كل إنسان يؤدي حركة في الحياة فهو مساو للإنسان، والمعيار الذي يزن الله به الأشياء هو معيار التقوى والالتزام بمنهج الله. إن أكرمكم عند الله أتقاكم، لا فضل لعربي على سواء، كلهم سواء. يبقى إذن قولهم أنؤمن كما آمن السفهاء، من قولهم هذا نأخذ ضرورة مجيء الإسلام، ونأخذ ضرورة معاداة الإسلام لهم، لأنهم ما داموا بهذا الأمر ويرون أن في الناس طبقة سفيهة وطبقة عالية، نقول لهم أنتم يجب أن يعدل مزاجكم الإنساني، يجب أن يعدل مزاجكم الإنساني تعديل، لأنكم جميعا سواء. ليه سواء؟ لأن احنا قلنا ما دام لا صفة لأحد بذاتيته فنحن سواء. معنى لا صفة لأحد بذاتيته، حينما شرحنا الذاتية قلنا إن الإنسان ما دام مش أموره بذاته يبقى متغير، وما دام متغير يبقى لا يصح أن يقيس قمته بحضيض غيره. ليه؟ لأنه ما دام متغير يبقى القمة دي من الممكن أن تكون حضيضا. يبقى من مصلحته هو ما دامت قميته ليست ذاتية فيه إن الناس يكونوا سواء. ليه؟ حتى إذا ما تغير من قميته إلى حضيضية يبقى اللي هيطلع في القمة ده وقد كان في الحضيض يبقى لا ينظر إليه. يبقى إذا هو بيحمي نفسه ولا ما بيحمي؟ بيحمي الأغيار المتغيرة في نفسه. وأنا قلت مرة أن الإنسان ما دامت مقوماته في ذاته غير ذاتية، حين يصل إلى قمة شيء أو إلى كماله يجب أن يفطن إلى أنه سيتغير. ليه؟ حين ننظر إلى الذين سيطروا ملوكا ورؤساء وقادة ودانت لهم الدنيا وكانت لهم جيوش وكانت لهم أساطيل وكانت لهم وبلغوا بالله، كلما يطول أمرهم في الملك وفي التأسيل لمناصبه يزدادون قوة أم يزدادون ضعفا؟ كان الأصول أنهم يزدادوا قوة. لما توصل للقوة كده ويفهموا منها انتهت، نبتدي نلاقي الحق سبحانه وتعالى لفتهم إلى ذاته لفتة سريعة وقال لهم إنكم بأوضاعكم أنا الذي وضعت المهابة لكم إلى أن تظلوا في هذا، فإذا خلعت المهابة منكم ممن حولكم داسوا عليكم وأسقطوكم. ولذلك نلتفت نلاقي شاويش بلد من البلاد أما على رئيس الدولة وخد منه شاويش. ليه؟ الشاويش ده كان بينظر الأول لرئيس الدولة على إنه ربنا هو اللي وضع فيه المهابة والخوف وكونوا أمين عليه إنما يوم ما ربنا عايز ينزله من القمة يوم يعمل ينزع بس المهابة دي، يقول ابن الكلب ده رصاصة واحدة ويخلص منه، وصحيح رصاصة واحدة ويخلص منه، ما هو واقف حركه.
يعملوا كده وتنتهي المساله. من الذي وجهه هذا التوجيه؟ الحق سبحانه وتعالى. ولذلك الحق يقول لك اوعى تنغر ابدا بان المسائل توصل معك الى الايه؟ الى القمه. ولذلك انا قلت لو لم يوجد هذا في كون الله كيف كنا نفسر قول الله تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. كلمه تنزع دي مساله بتاعت ربنا. يقوم يجرأ عليه الايه؟ اقرب الناس له. ولذلك كل الانقلابات بتيجي من مين؟ من الاقربين والمحيطين. يروح ربنا خالع المهابه وخالع نعمه الوفاء وخالع الولاء وخالع ده كله فتقوم الايه؟ ليه؟ لان وجوده في وضعه ليس ذاتيا. بالك لو وضعه ذاتي ما كانش حد يجرؤ انه يزحزحه عنه. انما ما دام وضعه ذاتي يوم يقول له يتغير، وما دام انت حادث تبقى متغير. ولذلك الشاعر يقول ايه؟ اذا تم شيء بدا نقصه ترقب زوالا اذا قيل تم. ازاي؟ قال لك لانه ما دام تم وهو متغير لانه حادث كيف يتغير التام؟ ازاي يتغير يعني؟ يبقى لازم ينقص. يبقى اذا ما دام حادث يبقى متغير، وما دام متغير وقد بلغ التمام تغيره بعد التمام الى ماذا؟ لازم يكون ايه؟ لازم يكون الى الايه؟ ترقب زوالا اذا قيل ايه؟ اذا قيل تم. ولذلك العربيه قالت للخليفه ايه؟ اتم اقر الله عينك واتم نعمتك. قاموا فهموا انها يعني قال والله ما فهمتم عنها انها دعت ان يقر الله عيني ان تبرد، واذا بردت لا تبرد الا بالموت. واتم عليك نعمتك يعني غيرها بقى. يعني ايه؟ ما دام هتتم يبقى ايه؟ يبقى ترقب زوالا اذا قيل ايه؟ اذا قيل تم. ولذلك لما تقراوا انتوا مثلا كنتوا بتقروا شوقي رحمه الله عليه، انتوا عارفين كانوا بيعملوا عروسه النيل زمان، ويجيبوا بنت صغيره كده ويرموها عروسه النيل، وكل فتاه من مصر كانت تتمنى ان تكون ايه؟ ان تكون عروسه النيل دي. يا سلام عروسه النيل دي، كل واحده تتمنى ان تكون ايه؟ عروسه النيل. يقوم يقول ايه؟ ونجيبه بين الطفوله والصبا عذراء تعشقها القلوب وتعلق، كان الزفاف اليك غايه حظها والحظ ان بلغ النهايه موبق. مش كده؟ القت اليك بنفسها ونفيسها، مش كده قال؟ خلعت عليك حياتها وحياءها. يبقى والحظ ان بلغ النهايه ايه؟ موبق. يبقى اذا الانسان ما ينغرش حينما تتم له الايه؟ حينما تتم له الامور، لانه ليست ذاتيه ايه؟ ليست ذاتيه فيه. وما دامت ليست ذاتيه فيه فهي ايه؟ فهي متغيره. وما دام متغيره يبقى لابد لها من مغير. يبقى لابد لها من مغير، ومن مغير لا يتغير، ومن مغير لا يتغير. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. يبقى عندهم طبقية، وما دام عندهم الطبقية دي يبقى كان واجب يجي دين علشان يزحزح من نفسهم هذه الايه؟ هذه المسألة. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. لأن السفه دي مش خفة. طيب هم الحكم بتاعهم ده له قاعدة. نشوف السفيه ده مش شوف غايته ايه؟ الغاية التي يسعى إليها ماذا؟ هب أنه ظل حياته هكذا ماذا يكون موقفه في الآخرة؟ يبقى إذن الذي يعمل لهذه الفانية يبقى هو السفيه. ليه؟ لأن كنت تعمل للفانية لو كانت هي وحدها، إنما هي وشيء آخر. يبقى إذن السفيه هو من يعمل لهذه فقط. نقول والعاقل الكيس هو الذي يعمل لما بعد الموت. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم
إنما نحن مستهزئون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. تلك هي الخسة. ليه؟ لأن رأي الإنسان في نفسه إن كانت نفسه كريمة عليه يجب أن يكون أولى من رأي الناس فيه، وإلا إذا احترمت رأي الناس فيك مع معرفتك بالدنية في نفسك يكون الناس أكرم من نفسك عندك أنت. يبقى من المصلحة حين تقول وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، يبقى كأنهم يريدون منزلة عند هؤلاء وإن كانوا يعلمون في قرارة نفوسهم أنهم غير مؤمنين. إذا رأيهم في نفسهم أهون من رأي غيرهم فيهم. وحين يكون رأي الإنسان في نفسه أهون من رأي الناس فيه تكون الناس أكرم عليه من نفسه ويكون هو الذي حكم أولا بسقوط نفسه وانحدار منزلتها. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا إلى لقاءات أخرى